فقرتنا لليوم أيها الأصدقاء تتحدث عن تنسيق معين. عندما نختار خلية من خلايا الإكسل فإننا طلبنا من هذه الأسطر القليلة أن تحدد العمود بكامله مع السطر بكامله المتوافق مع الخلية المحددة. تم تحديد خلية B3 فتم تحديد العمود B بلون معين فضي والسطر الثالث باللون الفضي. طبعا هذه الألوان يمكن تغييرها، ونرى أننا هنا نحدد السطر وهنا نحدد العمود للهدف، والهدف هو الخلية المحددة. لنرى الملف التنفيذي كيف يتم. هذا هو الملف التنفيذي والبرمجة الخاصة فيه تطلب هذه البرمجة. عندما نطلب نلاحظ عند التنفيذ تتلون الخلية، هنا تلون السطر وهنا تلون العمود. من الأفكار الجميلة جدا والتحكمات الجدا مهمة، أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا إن شاء الله.